هلا إذا ساوت قهوة لضرتها وأمها بتكون خدامة إله؟ هي هدى ساوت كسر صفرة إلك ولبنتك ومن تم ساكت. أنا مالي جاية آكل عندك وماني بحاجتك ولا بحاجة ضرة بنتي لحتى آكل من تحت دياتها زهرمان البخاري، واللي رزقتي عليه الله يعجل عليه، فهمتي ولا ما فهمتي؟ والله اللي بده يعيش معي بده يعيش على كيفي أنا فريال. لا حبيبتي لا، مو على كيفك منوب منوب، في عندها رجال قد الحيط هو اللي بيحكمها وهو اللي بيتأمر عليها. هذا الرجال اللي عم تحكي عنه كمان ابني، وهو بده يمشي من تحت أمري، أنا هيك طبعي، واللي ما عجبه يروح يسكن عند أهله. عم تقلعي بنتي من بيت جوزها يا سعاد؟ لما بيكون بيته لحاله بتبقى تعيش فيه لحالها. طيب روحي ضبي اواعيكي والبسي بسرعة وليه، يلا. لطفية. نعم مرت عمي. إذا بتطلعي مع أمك رجع العصام ما فيها.